قدمتها، شكل جميل، صوت جميل، كاريزما، حضور، مثقفة. اتمنى تكون هي بخير دايما ان شاء الله، دايما تكون بخير. عملت عقد، يا رب يوفقها بالعقد، يوفقها ان شاء الله. اشوفها تغني اغاني عربية طبعا، تكسر الدنيا بالاغاني العربية مثل ما هي كسرت الدنيا بالاغاني الكردية. هي موهبة، دينا زور جوانا ورايكو بيكا بيكا جوانا. اكيد. okay. هي موهبة، هي صوت حلو، تملك صوت حلو، جميلة وسيده طيبة جدا. تحياتنا لها، قلبه طيبة، اتمنى له خير دايما، نجاح الى نجاح. زين، هاي الاغنية عليها مقام، مقام عجم. ها، اسمه عجم. انا ما افهم اسم العجم. نعم. حلوة، لحنها جميل. اظن تكون دبكه قريبه على الدبكه، دبكه الكردية، دبكه الكردية، style دبكه الكردية، style دبكه الكردية. نعم. وال style اكيد جميل، ولبسكم كذلك جميل. اي لبس الكردي كثير حلو، اللبس الكردي كثير حلو، كثير حلو. انواع.